مرحبا بينا في دارنا جديدة. اياه، شحال صغيرة. على حساب الناس اللي عايشين هنا رانا ملاح والحمد لله. لا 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 لا، ما خصها والو، الحق عرفت تخير. ريان، ما بدي حبطوا القش وليدي، وعلاه ما تروحش تضرب طلع على الحومة؟ ما عليه يما، بصح راني حاب نعاونكم. ايا روح قبل ما نبدل رايي. راني رايح، راني رايح يما. ريان ياخذ الكرة، يراوغ، يدير رينبو. اوه. اف، معليش، مازالوا 9. يمرر الكرة للجهة اليمنى، يسترجع الكرة، يراوغ المدافع الأول ثم الثاني. هيا شكون ياكل la crème؟ انت اللي طيحت لي la crème ديالي. والله ما بلعاني، كنت لعب البالون وطحت. بالون؟ درك نوري لك كيفاش يلعبوا البالون. آي. voilà، شفت كيما هكا انا طحت. استنى نحكمك تخلصها غالي. قدامك يا ولد، واش فيه تعميد يا خي بهلول. اسمح لي، اسمح لي عمو. واو، سطاد تاع الصح. خويا نقدر نلعب معاكم؟ ايه بصح شوف مع مراد. شكون هذا مراد؟ ها وليد هذاك السمين. على بالكم لو كان نحكمو ندورو كل بالون. مادام هذا هنا sûr ما نقدرش نلعب. ريان، ريان. نعم. هيا وليدي نوض، راه الوقت. يما خلي غير marquer ال but ونوض. ريان قلت لك نوض، اليوم النهار الاول نتاع القرايه وما نحبش يروح عليك الحال. راسي يما. على بالك ريان كاين ملعب هايل مور الدار. ايه على بالي. بصح ما راكش تبان فرحان، علاش؟ ما لقيتش مع من تلعب تماك، ما درتش صحاب. ايه صحاب، على الحقا واحد الولد السمين حلف فيا. حتى واحد ما يحلف في خويا. نقول لك حاجة دوك نعرفك على صحابي. بصح انت ما عندكش صحاب. ومن بعد يولوا عندي. راني رايحة للمسيد، راني رايحة للمسيد. انا نحب يما تقرينا في الدار كيما ما قبل. عجبك الحال ولا ما عجبكش الحال لازم تروح للمدرسة. راني متيقنة باللي كريان راح يحب المدرسة ومع الوقت راح يوالفها كي يولوا عنده صحابه. دير مليح في بالك يا ريان، كل شي صعيب في الأول. عندك الحق يما. حقا ما تنساش الطانك ديالي. يخا عليا. وش بيك؟ نسيت البالون ديالي. أما لا نشري واحد جديد، حالا نروحو نشريو. عمري في حياتي ما تبحر لي البالون، باين ما عنديش زهر في هذه المدينة. ايه نروحو، راح علينا الحال. تفضل ريان، مرحبا بك. أنا الأستاذة هدى. أيها التلاميذ، نقدم لكم ريان التلميذ الجديد معاكم في القسم. رحبوا به. ريان اتفضل جلس لهيك مور ياسمين. لقيتك. اوه اي تاكل شيكولا؟ لا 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 لا، يعطيك الصحة. ايا مزية، جاب لي ربي شايفك من قبل. لا لا انايا لا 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 لا، راك مشبهني غير كيما رحلنا هنا. اوه جاب لي ربي شفتك في حاجة تاع البالون ولا. استنى قبل ما تزعف، والله ما درتها بالعاني. نتايا اما لا، شوف باش نتفاهموا خو، ما تبيعش اليما بلي كنت ناكل la crème. وشنو؟ باش نقص الشحمه شريك. اسمع، كاش ما عندك ماكله؟ ايه كاين، هاك هكذا انا انتيك. ايه انتيك انتيك، والله داك النهار صحابي خلصوا لي sandwich fort، وزيد نقول لك والله غير بنينه. واسمني مراد. ايه على بالي، انا واسمي ريان. ريان راك نسيت هذا البارح. اوه البالون ديالي، صح شريكي. اسمح لي وسختو كاع. هادي la crème تاع البارح، وهادي كاتشوب تاع الساندويتش، والموطارد والكوكا متبناش تاع الليل، وهادي تاع قهوة حليب تاع الصباح. دوك ما راهش football، راه sandwich ball. فكرتني عندي ساندويتش نسيتو في الدرج. وانت تشكلها bien. واش في البالون؟ واش تحب نقول لك؟ انا نولدت باش نكون footballeur. بصح شريكي تلعب fort، تلعب معنا العشية. اسمح لي شريكي، اليوم تلعب défense، راك جديد، حتى لو كان تلعب مليح ماشي كيما خوك ال capitaine، ما كاش خير منه. نظن باللي لقينا الهداف للماتش تاع اليوم. اي هذا شريكي، واش بيك؟ لقيت البالون تاعك، بصح ريحته حالة. واش هادي الريحة؟ لولو واش وصيتك؟ هكذا البالون ولا جوي فوق الطابلة؟ ريان ما قلتليش وليدي كيفاش جوزت نهارك الاول؟ زعما رايح يعجبك الحال. يا ريان، يا ريان، في الساعة يا خو بقاو 10 دقائق الماتش. يما جاب لي ربي راه يعجبني الحال بزاف. allez ريان،